الوقت ديال سبورة الميدان انتهى، ولكن هناك حوالي 4 ديال الدقائق ديال التوقف اللي عرفته المقابلة. دولمي الزكي تقذف، فاضل، تتمشي الكرة في الجهة اليمنى عند فاضل المدافع الأيمن. فاضل مراوغة ممتازة ولكن ما وصلش الكرة، في صراع عليها مع جوج ديال اللاعبين. أخيرا تمشي الكرة عند رقم 12 دينيون. دينيون تيبعد الكرة، مشات لعند الحداوي. الحداوي فضل عادي يرجع الكرة بالقدم ديالو. مراد الظلمي، الظلمي لعند المريس، ما كاينش شرودي، مرر تمريره بالفعل عند الظلمي، عند البياز. البياز يقذف، يا سلام يا سلام على البياز. البياز يسجل هدف من الروعة بمكان بعد التمريره ديال الظلمي. وقع الاخ سعيد، هذه كانت مفاجاة لانه كنا عشنا على اعصابنا طيلة المقابلة. المنتخب ديال كوت ديفوار كما لاحظتي بطريقة ذكية حاول يربح اكثر ما يمكن من الوقت، واكثر من هذا تمكن من تعصيب العناصر ديال المنتخب الوطني. ولكن هذه الاصابة هذه كانت مفاجاة وهديه من اللاعب بياز للجمهور اللي حج اليوم بكثرة وبكثرة منذ تقريبا 12 ديال النهار، والمدرجات ديال المركب الرياضي محمد الخامس كانت مملوءة عن اخرها. وتلاحظ ان الجمهور.